المباشر مباشرة من قلب الطريق الرابط ما بين بن سليمان في اتجاه القارة. أجواء جميلة جدا، أجواء رائعة هنا في نواحي بن سليمان. الصورة أمامكم، فأجواء جميلة جدا وأجواء رائعة قلب هذا الطريق. الصورة أمامكم، جو جميل، جو رائع، مناظر خلابة ومناظر جميلة جدا، والصورة غنية عن التعليق مشاهدينا الكرام. دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شو تي في، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا النقل المباشر مباشرة من نواحي بن سليمان. اجواء جميلة جدا، اجواء رائعة. الصورة امامكم غنية عن التعليق، جو رائع وجو جميل جدا. تبارك الله، الطبيعة، جمال ديال الارض. في ظرف تقريبا واحد الشهر بعد ما كانت الارض قاحلة، ارض حمراء، الحمد لله. كيف ما ذكرت بعد التساقطات المطرية الأخيرة تبدلت المنزل الحمد لله، تبدل الطبيعة تبارك الله، صبحت الخضار. إذن دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شو تي في، الصورة أمامكم أجواء جميلة وأجواء رائعة قلب الطريق الرابط ما بين بن سليمان مرورا على الضوالة في اتجاه القارة. أجواء جميلة، أجواء رائعة. دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا النقل المباشر من نواحي بن سليمان. أجواء جميلة جدا، أجواء رائعة تبارك الله، الخضار والطبيعة، الجو جميل جدا وجو رائع. أجواء مشمسة اليوم، أجواء جميلة جدا. تبارك الله، الطبيعة، الخضار. دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة
القاهرة فأجواء جميلة وأجواء رائعة قلب هذا الطريق. إذا مشاهدينا الكرام، ما بقى لي إلا نودعكم، دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء. نهاية أسبوع موفقة للجميع مشاهدينا الكرام.